اسمع هاد القصة مزيان وتاملها وما تحكمش على الناس حيت جا واحد عاود لك. ما تبقاش تحكم على الناس الا جا واحد عاود لك بدون معرفة. اسيدي هاد القصة وقعت لواحد الصديق، قصة وقعت لصديق مقربه، قصة حقيقية. مشاو شدوا واحد الخدمة وخدامين. المهم هما خدامين في هذيك الخدمة، هذيك الخدمة في جنبها كاينه وحده مرا وكاين راجل. هذاك الراجل متدين، اللحية والدين. هذاك الراجل جا عندهم، شنو قال لهم؟ قال لهم هذيك المراة الا جابت لكم شي حاجة ما تاكلوهاش، راه سحاره، راه كدير، كتفعل. المهم الا جابت لكم شي حاجة ما تيقوش فيها، ما تاكلوهاش. هي هذيك الدراري خدامين، هذيك المراة جابت لهم الشيار، جابت لهم العسل، الزيت، الحلوى، الاتاي. المهم الدراري ما تاقوش، ما كالوش هذيك الماكلة. جمعوها باش هذيك المراة ما تقلقش منهم، جمعوها طرفوها، فهمتي؟ تلاحوها. هي هذيك الدراري خاصهم بوله، راك عارفين الليل وال chantier، ما صابوش من يجيبوا الضو، مشاو عند داك خويا باغينا بوله باش يشارجيو بوله، راكم عارفين الشوان. مشاو عنده وقالوا لي الله يرحم الوالدين راه بغينا واحد البوله ديال الضو، بغينا باش نشارجيو، بغينا واحد الخيط، الله يرحم الوالدين. هما باغيين يخلصوا طبيعة الحال، هما باغيين يشدوا الخيط ولكن يخلصوا الفلوس، عطي واحد 100 درهم. هما باغينها بوله، ماشي باغيين يخدموا بيه شي حاجة، بوله صافي. ما عطاهمش مع الاسف، ما عطاهمش. مشاو عند هذيك اللي قال لهم شوافه وسحاره وكذا، قالوا لا الله يرحم والدينا بغينا واحد الخيط، ها واحد البوله، عطاتهم. اش ولاو كيديروا الدراري؟ ولات هذيك المراة الا جابت لهم شي حاجة كياكلوها. علاش؟ صابوها مزيانه، تهلات فيهم، هما كانوا الماكلة وما وقع لهم والو، هما باقيين صحة سلام. باقي كنتلاقى مع الدراري دابا صحاح تبارك الله، ما وقع لهم حتى حاجة، واخا كلاو هذيك الماكلة وعطاتهم الضو. ومشاو بغا يخلصوا ويعطيوه واحد 200 درهم في هذاك الضو، والله ما شدتها من هذا. يعني لا جا شي واحد عاود ليك ما تيقش به، راه اللي كيعاود على الناس راه ما مزيانش اصاحبي. راه اي واحد كيعاود على الناس بالسوء راه ما مزيانش اصاحبي، اما بلا ما تيق به وبلا ما تعمر معاه. تحياتي لكم وتحية لاي واحد فيه الرجولة، الله يعاونك.